رمضان 2025 جاب لينا بزاف ديال المسلسلات المغربية القوية، دراما، تشويق وكوميديا. ولكن شنو هم أفضل الأعمال اللي خاصك تشوفها هذا العام؟ نبدأ القائمة مع مسلسل الدم المشروك، اللي كيتناول قصة درامية مشوقة تجمع بين الصراعات العائلية والماضي المجهول. هذا العمل من بطولة نجوم كبار، والإخراج ديالو كيضمن جودة بصرية ممتازة. أما لعشاق الكوميديا، فمسلسل مبروك علينا غادي يكون واحد من أكثر الأعمال الضاحكة ديال رمضان. كيوجد لنا مواقف عائلية مضحكة مع شخصيات مغربية اللي غادي تعيش مغامرات طريفة يوميا. هادوك اللي كيبغيو الدراما الاجتماعية، خاصكم تفرجوا على غفلة، اللي كيسلط الضوء على قصص من المجتمع المغربي بواقعية كبيرة. القصة عاطفية ومليئة بالأحداث الغير متوقعة. واحد من أكثر المسلسلات المنتظرة هذا العام هو جرح قديم، اللي كيجمع بين الأكشن والتشويق. القصة غامضة وفيها أسرار بزاف، وخاصك تفرج فيه باش تكتشف السر الكبير اللي مخبيينه. واش كتشوف هذا القائمة هي الأفضل، ولا عندك مسلسل آخر غادي يكون حديث رمضان؟ كتب لينا في ال comment شنو هو المسلسل اللي ناوي تفرج فيه.